كيشي هذاك فارغة. الله يخليك، اعطينا زوج خويا. هيا الشيخ تفضل تفضل. روح الشيخ روح. هيا روح يا الحاج. التنظيم راه محكم، المواطنين راهم ساعدونا، رانا واقفين عليهم. التعقيم البارح نشكر الحماية المدنية، دخلت البارح دارت لنا تعقيم المكتب، تعقيم جيد يعطيهم الصحة. المواطنين تاعنا راهم يسكوا، السيولة راهي موجودة. نطلب من المتقاعدين تاعنا وكل المتعاملين تاع بريد الجزائر انهم ما يتصدموش ولا ما يزربوش، ولا السيولة موجودة، الامكانيات كاينه، رانا متجندين من اجل المرور بهذا الظرف الصعب اللي مر به العالم وليس الجزائر فقط.